السلام عليكم يا صغاري، كيف حالكم؟ أنا أتمنى أن تكونوا بخير. اليوم سوف نتعلم قصة واسمها الثعلب والحمامة. كان هنالك ثعلب يتجول في الغابة، وكان يبحث عن فريسة حتى يملأ معدته. وعندما كان يبحث عن طعام شاهد حمامة فوق غصن الشجرة، ثم قال: السلام عليك أيتها الحمامة. ثم قالت: السلام عليك أيها الثعلب، ماذا تريد؟ ثم قال الثعلب: أيتها الحمامة، هل يمكنك أن ترمي إلي من صغارك؟ ثم قالت الحمامة: ماذا؟ هل تراني غبية لكي أصدقك وأرمي إليك فراخي؟ ارحل أيها الماكر، ارحل. ثم رحل الثعلب ولم يعد مجددا.